ال game غنية عربي. يلا. 5 كلمات، وحدة حمراء. الغنية كتير هينة، بس المشكلة إنه أنتو deux deux. deux deux. ولازم أعرف على مين بدي بلش. فبنبلش بالأصغر حجماً. نحن بالأصغر حجماً. بالأنعم. أنا مكيف اليوم، مبين ضعيف. بابا حبيبي اليوم. رح قلكم، رح بلش. أنا مينياتير طالع. لأنه نحن اليوم مستضيفين ضيفنا من الأردن، منبلش معك لأنه نحن شعب مضياف. نعم. كيف؟ طبعاً. أهلاً وسهلاً. وموعودين بالمنسف بعد السهرة. كمان؟ منسف. تفضل. بالأردن عندي. رقم. نختار رقم، صح؟ في وحدة حمراء. إذا نقيتها بروح الدور عند نقولها. في وحدة حمراء. إيه. مش الخمسة. الأربعة. بتحب الأربعة. الخمسة بس مش حمراء. شو، إيه أو لا؟ أنا لا. شو؟ خلينا أربعة. بس هي إنه الليلة لازم. أربعة. هو بيقرر أربعة. ما بدك، أنا قلت لا. على فكرة، لا، بدي أرجع أذكرك إنه ألف بيساعدكم المفروض، يعني هلا بيعملها مرة بس. وهادي بيساعدهم المفروض. أخذتوا الدور، تفضل حاج. نور. رقم. واحد إيه، واحد لا. deux. ما في بقى أحمر. إيه. خلص، غنية عندكم هلا. يلا deux. deux. بالحلا. يعني فيكم تغنوا حلوين وحلو. حلا. الحلا كله قدامنا. ايه. شو بتغني له؟ زايد حلاكي طالب رضاكي، حبك جنني والله، عقل براسي ما خلى، حكيني كرمال الله يكفي أسالك، حبك جنني والله، عقل براسي ما خلى، حكيني كرمال الله يكفي أسالك، زايد حلاكي. يلا يلا يلا. واحد اثنين ويلا. يا بحبك شو عامل في، عم بشتاقلك انا يومي، دخيلك حني علي، حبك انا لك لك لك، حبك شو عامل في، عم بشتاقلك انا يومي، دخيلك حني علي، حبك انا، حبك جنني والله، عقلي براسي ما خلى، حكيني كرمال الله يكفي أسالك، حبك جنني والله، عقلي براسي ما خلى، حكيني كرمال الله يكفي أساه، زايد حلاك. برافو. Merci. Je t'aime على فكرة. رقم. Number 5. 5. شفت؟ نجوم. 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 في كثير نجوم. لك ما وعدتك بنجوم الليل، لا ترحم خيوط الشمس، لا بجبلك عظهور الخيل، كنوز الجن ومال الانس. ما وعدتك بنجوم الليل، لا ترحم خيوط الشمس، لا بجبلك عظهور الخيل، كنوز الجن ومال الانس. وانا زلمه عقد الحال، مملكتي اوف موال. وانا زلمه عقد الحال، ومملكتي اوف موال. شواري ولا ختام، عندي بيت براس الجر وتلت مي وحقل المي، عندي بيت براس الجر وتلت مي وحقل المي، على صوت الحسون بحس، على صوت الحسون بحس، ما وعدتك بنجوم الليل لا ترحم خيوط الشمس، لا بجبلك عطور الخيل كنوز الجن، وانا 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 زلمة عقد الحال، مملكتي اوف وموال، وانا زلمة عقد الحال، مملكتي اوف وموال، ومن جايرة عن جدي وبس، وما وعدتك بنجوم الليل. نقولها برافو. ليك سرق لك الدور. نعم. بس غنى غنية بنحبها كثير. نعم. لحدا بنحبه كثير وائل، ومنزحله. شو بدي ومنزحله. لا يعني ومنزحله. ما بدها. ما فيك تقول ولا كلمة. فمضطر هلا انت تجاوب. انا بجاوب، انا جاهز. بدي جاوب دغري. بس ليك قلت له بيستحي بالاول وعملت intro هيك، طلعت انا اللي بستحي. مبين علي بستحي انا قدامك. هي السرقة هي اكيد انا طلعت بستحي. شو بدي جاوب، بغنية او برقم؟ لا بدك بغنية عن نجوم او رقم، comme tu veux. عن نجوم، لا. Comme tu veux. Comme je veux. Oui. Numéro 6. Numéro 6. طلوا. طلوا. ايه؟ طلوا حبابنا طلوا، نسم يا هوا بلادي، بين ربوعنا حلوا، ضحكة سهرات الوادي، بالفيات غنينا، عالميات تلاقينا، عالاغصان محلو، ينسانا الطير الشادي، نحن حكايات بيبانو، كنا نغمات موال، نحن حكايات بيبانو، كنا نغمات موال، لما النسمات تحلالو بين الغابات بينام، لما النسمات تحلالو بين الغابات بينام، يا بطل حبابنا ضلوا، نسم يا هوا بلاد، بين ربوعنا حلو، ضحكة صارت الوادي، بالفيات غنينا، عالميات تلاقينا، عالاقصى محلو، ينسانا الطير الشادي، نحن من بعيد هنحكيله عن حب جديد نحكيله، نحن من بعيد نحكيله عن حب جديد نحكيله، عالسمر الغيب نوميله، من خمر العيد يسقيله، عالسمر الغيب نوميله، من خمر العيد يسقيله، طلوا حباب. يعني انت مفكر انه انا الي عين غني حد صوتك؟ يعني هيك مفكر كنت؟ فكرك إيه انا؟ لا. ليش إيه لا؟ يا مايا يا مايا. طلوا نجوم عم تروا. طلوا نجوم عم. طلوا نجوم عم. Okay. بيهلوا بالحلا. هيدي الجملة من الغنية، إذا عرفتها بتغنيها، إذا ما عرفتها زياد هيئته عم بيعرفها. نحن ايه هيك الهيئة عم ايه نحن عرفناها. تفضل، ما فيك تقول. ما تقول بس. دور معه. قلي شو رح أعطيك العلامة. اشتقنا كثير. ايه هيدي هي. واشتقنا كثير يا حبايبي نمشي دروبنا سوا، الله كبير يا حبايبي رح نتلاقى سوا، اشتقنا كثير يا حبايب نمشي دروبنا سوا، الله كبير يا حبايب رح نتلاقى سوا، يا هلا يا هلا. طلوا طلوا نجوم نجوم عم بيهلوا بالحلا، زادوا حلوا نغمشات الهوى، يا هلا يا جوعكن دوا. يا هلا يا هلا يا هلا، كان غيابكن جرحنا وحل رجوعكن دوا. اشتقنا كتير يا حبايب نمشي دروبنا سوا، مهما يصير يا حبايب رح نتلاقى سوا. غبتوا كتير يا حبايب مهما يطول هالدوا، الله كبير يا حبايب رح نتلاقى سوا. برافو. إذا هيك مكمل الحلقة، يعني حلقة ولعانة. ومضطرين مشاهدينا ما تفلوا على محل نهار السبت. نعم. لأنه هيدا break. okay. وراجعين.